أنا قلت لهم عندكم المجال، الناس اللي في التحت. مساء الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. شطاري خويا، لاباس عليك؟ والله غاية. خويا، شاي نقول لك، انا راني كنت متبع ال live ديالك من الاول. وخويا شنو نقول لك، انا صحراوي من مدينة العيون. ابن مخيم العيون ولا مدينة العيون؟ لا، مدينة العيون. اه، مدينة العيون، تفضل. مدينة العيون يعني. يعني أنا مغربي. مغربي حق حق بعد. يعني الاب عندي انا صحراوي والام عندي مغربية. ايه، اللهجة تاعك راهي كيفاش تقولوا الحسنية. حساني حق. ولا عدت باغي نتكلم معك بالمغربية ما هو مشكل. لا لا، كخير. انا نفضل انكم تتكلم باللهجة تاعك وانك تقدم ثاني. انا الحاجة اللي ما نفهمهاش بعض الاحيان علاش نتوما ما نسمعوكمش بزاف؟ الناس تما اللي نقولوا اصولكم، يعني نقولوا صحراويين، علاش ما نسمعوكمش بزاف تتكلموا؟ هذه هي الاشكالية انا تاعي. واش لا نقول لك، حنايا الناس ديال الصحراء ما عندنا كسر في هذا المشكل اللي طاري ما بين المغرب والجزائر. حنا عايشين بخير ولا خير هون في العيون في الصحراء وصاي. عندك العائلة تاعك في المخيمات ولا لا؟ بعيدة شوية، بعيدة. بعيدة، ما عندكمش تواصل معهم؟ ولاد عم ما تلا عندنا تواصل. يعني هذا موضوع من المواضيع اللي كنت باغي نتكلم معك فيه لان خالق ياسر من العائلات هون في العيون، في الداخلة، في الطنطان، في même في قليميم، اللي عندهم اتصال بالناس في المخيمات. المخيمات. والله إيه، ولكن الاتصال ما تلا هذاك الاتصال اللي كان في السبعينات والثمانينات. واللي خاصك تعرف عن كذلك هو ان ياسر من الناس اللي كاينين في المخيمات تم اختطافهم من الصحراء، اللي كان البوليزاريو دخل للصحراء واختطفهم ودخلوا ومشاو للجزائر في تندوف. لانه الوقت هذاك حتى اللي كانوا اللي هربوا موريتانيا وكلش، كاين بزاف اللي اختطفت، تسمى ادخلوا قسريا المخيمات. ها انت فهمت واللي تانستالاو في تندوف وما عندهم لا حتى علاقة بالصحراء. لا، اصلا هو هي تكلمت البرلمانية هذيك الفرنسية وعطات الرقم اللي دركا هو اصلا الرقم اللي يعطيه النظام الجزائري للامم المتحدة، قال لك 176 الف. مستحيل 176، 176 الف رقم ضخم. اش لا نقول لك، هذا 176 الف هذو. هذا الاشكال تاع الارقام معقد، ما تعرف شنو هو الرقم الصحيح، واش هو اللي معطي من طرف المغاربة ولا واش هو من طرف. انا الا بغينا ناخذ لا، الموضوع. هو شوف، طرف الجانب تاعكم اكيد انه لانه كاين ناس جاو من الشمال، بطبيعة انه صار بلد واحد والناس دخلت في بعضها. لكن المشكل في المخيمات، تقول لي كاين 176 الف، 176 الف رقم ضخم جدا يعني. لا، راح لا، ضخم جدا. يعني انا وحتى هو ملي كتشوف رقم العدد الصحراويين، يعني نهضروا الصحراويين ولاد الصحراء من العيون والداخله وبوجدور يعني maximum تجبر شحال؟ 250 الف، 300 الف. 176 الف تبان لي انا في تندوف انا رقم مبالغ فيه الصراحة. لا، اكيد رقم. انا نقول لك ما وش هو الامور اللي توصلكم تما، الناس اللي عندهم عائلات بالك اللي بقى شوية تواصل مع الناس اللي في المخيمات، وش هو الراي تاعهم؟ اش لا وش نقول لك، حابين الناس اللي في المخيمات؟ التواصل الناس تاع الصحراء والناس اللي كاينين في تندوف، التواصل يتم عن طريق التراب الاسباني، يتجابروا فم. يتجابروا فمو. واش لا نقول لك، خالقين الناس اللي كاينين في تندوف اللي لا نقول لك محتجزين، وكاين كما كاين الناس، باش كما يقولوا الناس بالفرنسيه pour faire la part des choses، كاينين الناس اللي مقتنعين بالقضية الصحراويه، وخالق فيهم هذوك الناس اللي كاينين في تندوف هما اللي لا، انا ولي دائما نحب نقول للناس، نحب نفرق انه كاين ناس اللي في المخيمات على العموم ناس محتجزين، ناس ما يقدروش يعبروا على رايهم، ما يقدروا يتكلموا، ما يقدروا حتى اذا كان عنده راي هذوك الناس الانسان ما يليقش لا يهاجمهم لا يشتمهم لا اي شيء، لانهم ناس ضحايا. من تتخيل انك تخلق حياتك كامل من خلقت في ال 75 ولا في 76 وانت عايش في المخيمات، على بالك باللي اطول يعني مده تاع لجوء فوق وجه الكره الارضيه، اطول يعني مده هي الناس اللي هادو اللي في المخيمات في تاع تندوف. تسمى ناس راه متخيل راه من الخمسة حتى الفلسطينيين مش بنفس المده، حتى في اللاجئين اخرين. يعني انت تعيش حياتك كامل في مخيم بالشكل هذا راهي ماهيش سهله. donc هادو الناس راهم ضحايا. حنا كي نتكلموا، انا مثلا لما نتكلم، انا نتكلم على البوليساريو، على الناس المستفيدين، هادوك ناس مستفيدين، هادوك امر مختلف. وإلا بغيت نزيد حاجة ثانية ملي ذاك النهار كنت نتصنت على واحد ال live كنت عامله مع واحد جزائري، ويقول باننا حنايا ناس الصحراء ما عندنا حق اننا نسافروا، ما عندنا حق اننا نشدوا passeport مغربي واننا اللي قالنا باللي الناس في الصعب تسمى في الاقاليم الجنوبية المملكة المغربية ما عندهمش الحق يكون عندهم جواز سفر، خلاص ما عندهمش. نقول لك، انا اللي نتكلم معك عندي جواز سفر مغربي وعندي جواز سفر اسباني ونتسافر فيما بغيت، وعندي حريه déplacement، ما عندي مشكل. على بالك كاينه، انا علاش قلت لك انا مثلا نلوم عليكم انتم خصوصا، قلت لك اللي عندكم كما انت مثلا من الوالد تاعك صحراوي، اللي عندكم اصول صحراويه، انكم شوية ما تتكلموش. علاش لازم تتكلموا؟ لانه مثلا لو كان تاخذ الجزائريين على سبيل المثال، الاغلبية يظنوا باللي البوليساريو راهم عندكم، راهم في العيون، راهم في الداخله، راهم في بوجدور. كثر راهم كاين مغاربة اصلا تقول له تندوف ما يعرفش تندوف وين جات. كاين اللي ظان باللي الامور راهي من الداخل، الناس راهي مش فاهمه الاشكالية هذه اصلا. المشكل اصلا ما تلا داك التواصل ما بين الناس ديال تندوف والناس ديال الصحراء، وما تلا التواصل ما بين الناس الجزائر وما بين الناس المغرب. يعني للاسف اش نقول لك، الى واصلا صحراويين هون، الى جيت تشوف هون الناس الصحراء خالق فم الناس اللي عندهم ارتباط بالقضية الصحراويه. انا شنو نقول لك، انا على الصعيد الشخصي انا القضية الصحراوية ما هي، واصلا الصحراوي عنده خيارين: اما يكون في نظام الحكم الذاتي مع المغرب، اما الاستقلال. والاستقلال ما هي معنى الاستقلال للفرد الصحراوي؟ معنى الاستقلال هو انه يكون تحت امره الجزائري، يعني ان الصحراوي ما في نهاية المطاف ما عنده خيار، لا يكون مع المغربي ولا يكون مع الجزائري. شوف، لو كان نتكلموا ببراغماتيه درك، انت سواء جزائري سيدي، نقولوا قامت هذه الدولة هذه تاع الوهمية هذه تاع الجمهورية العربيه، انت تعرف جيدا باللي مثلا انت اذا كنت في العيون ولا كنت في مدينة اخرى راح تولي جحيم، راح يبدا الاقتتال، البوليساريو راهم في انت تتخيل. وانا على الصعيد الشخصي انا منين نشوف يسير بلاد. وانا منين نشوف يا صاحبي، منين نشوف انا التدخلات اغلبية الجزائريين، نقول انا يا خي انا ماني باغي نعيش انا تحت امره النظام الجزائري، لانه النظام الجزائري دمر لانه دمر الجزائر. دمر المنظومة الجزائريه، دمر تربيه الجزائري، دمر ثقافة الجزائري عامه. ولا البوليساريو، وقلت لك البوليساريو، تتخيل انت ابراهيم قالي يسير دوله؟ هذاك بنادم يتحطوا على راس بلد ويسير بلاد، ولا مثلا دركا تعطيه العيون ولا تعطيه الداخلة ولا تعطيه، يمكنش. تسمى اصلا انت حياتك راح تولي جحيم. درك تكون عندك اشكاليه، تكون عندك صعوبات، تكون عندك، بصح مستحيل تكون كما في اطار. اصلا ما كانش بلاد فوق وجه الكره الارضيه، نتكلم عن القوى العظمى، يقبلوا بانه مجموعة تاع عرايه، بالعباره الشعبية البسيطه، اللي هما البوليساريو، يبنيو بلد في شمال افريقيا. مستحيل، مستحيل واحد يقبل بالوضع هذا. لا انت راح تكون في مصلحتك كاس واحد من الساكنة تاع الاقاليم الجنوبيه، لا المنطقة راح تستفاد، لا العالم راح يستفاد. مستحيل واحد يقبل بالوضع هذا، كاينش من هذا. اخي، ايش نقول لك؟ هذا شكرا. هذه الوضعيه نتمنى انها تتغير، وبالاخص ما بين الدولة المغربية والدولة الجزائريه، وشكرا لك. ماشي الحل. على كل حال، هذه المسالة احنا كان ماذا بينا انها تسوى في اطار شمال افريقي كما كان ارادها محمد. هذا هو الحل، هذا هو الحل. الحل الوحيد هو ان هذه القضية تحل في اطار المغرب الامازيغي. هذه لما كان لجمهوريه، قال لك جمهورية عربية في شمال افريقيا. يا اخي، شكرا خويا. والناس اللي ظنوا حتى من الصحراء انهم عرب جاوا من السعودية وهذا يعني غباء. اكيد، هذيك رواية تاع قومية عربية بقاو مازالوا غارقين فيها. شكرا لك اخويا العزيز، ومرحبا بك معنا في اي وقت. تشكر ان شاء الله. شكرا لك، شكرا، الله يهنيك. حالة الجزائر جديدة. الله، الله المستعان. الله يجيب الخير خويا، والله. الله يجيب الخير، هذا واش نقولوا. صح، انا شوقي جاب لي ربي ça fait plaisir حنا نتناقشوا على المواضيع تاع بلادنا ونهضروا على بلادنا. كاين بلدان منا ومنا ما يقدروش يهضروا واش رانا نهضروا. منا منا. منا ومنا، صافي كاع نحكوا على البلدان العربيه. اه، منا ومنا، منين من ومن؟ كاع نحكوا على هذا ال secteur تاعنا حنا، au moins نهضروا، حنا ما نخافوش. حنا ما نخافوش. oui، حنا نهضروا. شكون يهضر في الجزائر خويا؟ نهضروا حنا، يهضروا زوام، اللي يهضروا كاع في الحبس مساك. Donc اللي يهضر في الحبس ما donc إيه، اللي يهضر يهضر، ايه. Donc ما نهضروش حنا؟ Non، يهضروا، على ما نهضروا. ما فهمتش، انت قلت لي اللي يهضر راهو في الحبس. ايه، اللي يهضر يدخل الحبس، ها. ايه، القلة اللي هضروا، الاغلبية من منطقة القبائل راهم في الحبس. ماشي غير منطقة القبائل، كاين بزاف. الاغلبيه، قلت الاغلبيه. الاغلبية هذه، شوف، روح اطلع للسماء، اهبط، الاغلبية من منطقة القبائل اللي راهم في الحبس. ما نكذبوش على بعضنا. إيه، هذه حاجة باينه. علاش من الجلفه اللي راهم في الحبس؟ ما يهدر مسكين من الجلفه، نحكم القبائل. خلاص مالا، خلاص مالا، الوعي ما كانش. درك انا مانيش راح ندخل في التفاصيل، انا قلت لك درك الاغلبية اللي راهم يهضروا في الحبس في منطقة القبائل. Donc مادام اللي الاغلبية اللي راهم يهضروا راهم في الحبس، وش هو شكون اللي راه يهضر في البلاد هذه؟ ما كاش، à part هذوك ما كاش اللي يقدر يهضر. وعلاش راك تهضر على البلدان الاخرين، تقول احنا على الاقل رانا نهضروا؟ نهضروا احنا، au moins ناس، كاين ناس راهم يهضروا. وانت واش دخلك في البلدان الاخرين؟ Non، ما انت راني نشوف، اسمح لي، راني نشوف هضورك شغل تعليقات عندك في التيك توك هنايا، هم شغل صوالح، حنا نهضروا على بلادنا. Normalement جاب لي ربي انا لو كان جيت جنس واحد اخر ما نقدرش نجي ن commenter على البلاد. ما تقدرش تجي ت commenter عند، علاش ما تجيش؟ ما ن commenter ش انا على بلاد واحد اخرى، خاطيني انا، راك فاهم؟ دركا حنايا تاوعنا. اسمح لي، على اساس شوف، كاين بزاف عباد راهم يجي commenter و لك، زعما نديروها par exemple، كاين مراركا، كاين توانسة. يكتبوا زعما جماجي بوصبع منا، هذه حاجة تهمنا. تعجبني مع الاول بديتها هاك وهاك، من بعد كاين دركا راك non، راني نشوف تعليقات انا، non خو، راني نشوف تعليقات انا. اش التعليقات هذو؟ راني نشوفهم، راني نهضر لك عليهم، c'est tout. خويا شوف، باش على الاقل يعني الناس تحترمك شويه، ادخل مباشرة، ما تبقاش هذيك تاع هكا ورام هاك وهاك. زعما شغل شنو هكا؟ وش راك حاب تهضر؟ واش راني حاب؟ انا دخلت لك، انا هضرت لك على ال sujet هذا، قلت لك انا ام وانا جزائري نهضر على بلادي، نقدر ن commenter على بلادي، نهضر هضره ماشي مليحة على بلادي. تهضر على بلادك. انا مواطن جزائري. في البداية رانا حددنا في البداية باللي البلاد هذه راه واحد ما يهضر، اللي يهضر يطيروا به. ايه، normal. اللي يهضروا راهم غير شوف طلعوا للسما وهبطوا. اللي يهضروا الاغلبية الساحقة من منطقة القبائل. راهي كاينه منطقة وحده تتحرك في البلاد هذه. ما تبداوش تفلسفوا لي ورانا نهضروا وراه كدا وكدا. ما يهضروش، شكون يهضر في البلاد هذه؟ يهضروا، كاين عباد. الناس كامل مهبطه راسها. non، كاين عباد. ماشي كامل، non. عبارة non، راك غلط. اسمع اسمع، كاين ناس تهضر مساكن، كاين عباد متزوجين، كاين ناس عندها ذراري يخاف يخلي ولاده، كاين ناس بصوهم ب10 سنين حبس، كاين ناس، ايه، ما تضحكش، انا نحكي لك الحق انا. donc كي نقول لك الحق، اسمح لي، اسمح. الناس donc واحد ما يهضر. إيه؟ علاش راك تقارن مع بلدان واحد اخرين؟ انا نحكي لك حاجة صاريه في البلاد، صار كاين عباد مساكن خباوهم، كاين واحدة ب10، واحدة ب5، واحدة ب7 سنين. فهمنا. كل واحد. فهمنا فهمنا فهمنا. انا اللي ما فهمتهاش انك تهضر على الجزائر، OK، علاش راك تهضر على البلدان الاخرين؟ non، ما يدخلوش، هذه حاجة تخص بلادي انا، هذه ما يدخلوش فيها. انت الراي هذا ما حبش يدخل لك الراس. كان نهضر لك في حاجة logique، normalement تقول لي c'est vrai، عندك الحق، حاجة تاع بلادي. احنا عندنا، اسمع. انا non، حاجة تاع بلادي انا ça fait plaisir يهضر عليها مواطن جزائري، ما يهضرش عليها تونسي ولا مروكي. non، هذه الحاجة عيب، انا ما نقدرش نطلع المروكي ن commenter له، راك فاهم؟ باش تشوف تحدد، انا ما فهمتش. non، مانيش نتحدد. non، راني نهضر لك direct انا، واش كاين واش ما كاش. انت قلت لي زعما شغل ما تقدرش تهضر، si انا نهضر. في الاخر خرجتك. لا لا، انا نخليك باش توصل للموضوع. شوف، انت راك عندك نظام اصلا يحكي على كلش غير على الجزائر، donc كيفاش تحب الجناس الاخرين ما يجيوش عندك؟ عندها عطينيش فيزا انا، شوقي اللي يعطيني فيزا. انا عايش في فرنسا، انت راه يقول لك زعما عطي له فيزا. واش دخل فيزا؟ سيد وكتب لك، قال لك اعطي له فيزا. شوف، تزيد تتفاعلي مع التعليقات نهبطك. لا كان تحكي معايا مرحبا، لا كان ما جاي مع التعليقات. روح نحكي معاك، روح مع التعليقات. معليش، اهدر. قلت لك حنا دركا عندها اسابيع برك. الامارات كامل ولاو يهتموا بالشان الجزائري، يقول لك واش هو البلاد هذه، بلاد الطوابير هذه اللي راهم يهضروا علينا، وعلاش مهتمين صاروا يهتموا؟ انا في الاحصائيات هذيك الخطرة دخلت نلقى الامارات تقريبا فيها 1,2 مليون شخص، يعني الشعب لو كان تجمعوا باكمله نلقاهم في statistiques من الاوائل في المتابعه. واش كاين؟ علاش عادوا يجيو هنا؟ عادوا يجيو يدخلوا معنا ناس محترمين كثير الاماراتيين مقارنة بتربيه بيوت الرذيلة انصار النظام الجزائري. علاش عادوا يجيو هنا؟ parce que الناس تضل تسب فيهم، parce que عندك نظام اولا يفتعل ازمات مع العالم كامل، وعندك فئة من انصار النظام يضلوا يروحوا مرة يشتموا الاماراتيين، يشتموا المغاربة ليل ونهار. كي تصرى ازمة مع حفتر يشتموا حفتر، يشتموا مالي، النيجر، الكوت ديفوار. راك شفت كوت ديفوار عادوا يديروا فيديوهات على الجزائر، كوت ديفوار عادوا يديروا فيديوهات على الجلفه. donc انت راك طرحت التساؤل، ما تبداش تقول لي ما تهمناش. ما تهمنيش. التساؤل. انت دخلت الامارات، واش نهضر على الامارات انا؟ هضرت على الامارات، على المغرب. ما نقدرش على يحصل لهم الشرف هذوك باش يكونوا كيما الجزائريين هذو الامارات اللي تهضر. oui، ما تضحكش، راني نحكي لك حاجة logique، ما تدخليش في اساس زعما شغل تاع الاماراتيين يحصل لكم الشرف انكم توقفوا في الطوابير كيما حنايا، يحصل لكم الشرف. اماراتيين ما كاين والو البلدان. تحطوا الحجرة في الطابور باش تحكموا الصف. ما يقدروش الاماراتيين يكونوا. ما يقدروش يوقفوا في الطوابير الاماراتيين، نعم، ما يقدروش. ما يقدروش يكونوا كالجزائريين. الطوابير. oui، non، ما تقوليش طوابير زعما شغل حنا ماناش جايحين، راك تحكي لي حاجة كشوا. لا لا، شوف خويا. شوف. وين؟ انا نقول لك حاجه، شوف صراحه. إيه، قول لي زوج، باش لا. نكونوا، لا لا، قضية المقارنة مع الاماراتيين. ما شوف، تقدرش تقارن الاماراتيين ما مع ما les تقدرش Algériens. صراحه. شوف، الاماراتي صدقني ما يقدرش يبقى شهرين بلا ما، مستحيل يقدر. معليش. يصبرش. حنا معليش شو la misère خويا؟ هذيك. حنا معليش، شهرين رب بلا العالمين ما كتب لنا هكذا. ونفوتوها normal. معليش، حنا الميزيريا رب العالمين كتب لنا هكذا normal. ميزيريا وتحية معليش، حنا الجزائر رب خويا. العالمين، اسمح لي. حنا malgré tout دوك حنا كيما نقولوا حنا عايشين في البلدان الخارجيه، كيما نقول الجزائر. بصح الحمد لله malgré tout والدينا في البلاد، والجزائر هذيك كي تكون واش تكون نحبوها. بصح ما تقدرش تقارن الامارات ولا دبي ولا قطر ولا تكومباريها ب les انت نحكي دبي بالشعب. انت اسمح لي، اسمح لي، انا نحكي لك على اساس الشعب، non non. المواطن، دقيقة برك، المواطن في دبي عمره ما تقطع عليه الماء شهرين وما تدوش شهرين وعاش في المزبله، المرحاض تاعو ما يقدرش ينظفو. شكون صح يقدر parce que يديرها؟ عنده شي لا compte الجزائري. parce que عنده شي لا compte في الجزائري. الامريكان، عنده شي compte في توكل. الامريكان هذا. حنا الحمد لله حنا شعب ما عندناش الأمريكان شيكور. تبعت لهم الماء. Non، ما تبعتلوش الماء الامريكا. ما تحاولش زعما شغل تكلاشيني، مانيش نقول لك زعما normalement تفهمها كي قلت لك انا شيكور في الامريكان. اسمع، normalement تفهمها، ما على بالك تقوليش تبعت له الماء. نسبة التدوير تاع المياه في الإمارات شحال؟ نسبة التدوير تاع المياه شحال؟ العلم لله. على بالك باللي الإمارات الماء اللي يستعملوه والو ما يضيع، كل شيء عاود يستهلكوه، عليها ما عمره ما يتقطع عليهم الماء. وعلى بالك هذه كيفاش جات؟ جات بسياسة، جات وكاين برؤية. رحمة ربي يا شوقي. حنا malgré tout يصرا واش يصرا، كاين رحمة ربي. ما ديرش راك زعما شغل الماء، ما تدخليش على اساس الماء. هاي فرنسا حياتها jamais راح أنا électricité نحكي له فرنسا على jamais راح الماء سياسة فرنسا. ورؤية وهو يقول لي كاينة رحمة ربي. Non، كاين رحمة ربي. ما تقوليش زعما شغل خويا الماء. أنت راك انت عايش بازيت في لي الماء، رحمة دوك تدخل ربي لي عند العدس، اللوبيا، الماء، électricité. راك non. عايش عند فرنسا ولا واش من بقعة راك عايش في متخبي فيها؟ انا مانيش متخبي، أنا الحمد لله مانيش متخبي. دقيقة راه برك. بقى انا معنا. عايش، non، راني alors، عايش ولا خونا غير. داير، تقدروا واحد يدير لنا خونا يطاقيه باش تشوفوا ال pseudo، داير العلم الجزائري، الاسباني، السويسري، الفرنسي. ايه normal، هذو البلدان كاع درتهم انا والحمد لله. ما كفاتكش انت الجزائر؟ Non، الجزائر ولا غير انتيك. اه انتيك. والله. من بعيد. Non، حنا الجزائر كاينه حاجة واحده. حنا الجزائر معليش، مشكل تاعنا نطرحوا على روحتينا حنا كجزائريين. والجزائر خير من الامارات خويا. Non، ماشي خير من الامارات. دوكا ما ترجعنيش كيما هذاك اللي قال له زعما الجلفه خير من فرنسا. Non، ما تقوليش زعما الجزائر خير من الامارات. الجزائر فيها خويا راك 50 كنت مليون تقول لنا نسمة. الاماراتيين non. عمرهم ما يوصلونا. وما يقدروش يكونوا كيما حنا كشعب. راني نحكي لك أنا. فاش؟ في فاش؟ كل حاجه، والله فاش؟ غير في كل حاجه. تفضل خويا. non، افتح في لك كل حاجه، ما المجال. تقوليش زعما تفضل. في كل تفضل. حاجه. الامارات عندهم دراهم، الامارات راهم جا بعثوا لهم فلانه وفلانه، يبعثوهم الامارات، عندهم ticket. انتم هذه اللي عجبتكم. خويا، على بالك باللي هذيك الخطرة قاعد نشوف في واحد دايرين هكا هذاك radio-trottoir هكا ويحكيو. معليش، حنا راحوا مازال عند حنا معليش مازلنا خليني بعد حنا ما تطورناش. نقول جملة مفيده، ما تخلينيش نهضر كلمه. خليني مخليك تهضر، خليني نتكلم معك. دايرين micro-trottoir ورايحين يسقسيو في شابات جزائريات، قالوا لهم الحلم تاعكم مع واش من جنسية تزوجوا؟ كامل قالوا مع الاماراتيين، ما قالوش نديو جزائري. هذوك لا لا، هذوك ماشي des Algériens هذوك. ها هو يحسن لك الشرف باش تكون طفله جزائرية تقول لك ندي هيا. امارات. donc انت non، هذيك غير رجعها. روجلنا، انت روجلنا الفرد، راك تقول لنا باللي الاماراتي عمره ما يلحق الجزائري. non. باللي في واش؟ ben oui، إيه. عمره ما يلحق الجزائري، إيه. هذه يقولها وعاودها، وعمرك لا تزيد هذه الكلمة تاع الجزائريات زعما دومونداو امارات، هذه نساها ونحيها كاع من راسك. زعما انا شغل خطاني داروا انت زعما شغل كلاشيتنا، شغل madame algérienne قالت لهم ندي اماراتي اوه. والي non، هذه روح للصح. والي شوف، والي ولاية بشار في فيديو قال لك باللي الجزائريات عادوا يتزوجوا بالاجانب، هو بنفسه قاعد يتكلم عن الموضوع هذا. هذه يعني رجعتها لبشار، هذه ولات لبشار، راهي تدور عباك من بلاد لبلاد، راهي تدور، زاد لحقت لبشار. والي ولاية بشار، يعني هذيك خطره وريت لهم الفيديو بالتصريح الرسمي. بالك والي ولاية بشار جاب لي تصريح رسمي، مسؤول في الدولة الجزائريه، مانيش انا اللي نقول. قلت لك تاع لا لا، تاع بشار. انا هذا ما سمعتوش، انت شفتو، احنا ما شفتوش. قلت لك دركا نتايا انا حبك برك parce que قلت حاجه. لحد الساعة مازال ما عطيتنا ولا معطيات. كيفاش الجزائري خير من الاماراتي؟ فاش؟ في ماذا؟ في كل حاجه. مثلا اعطيني حاجه. في كل حاجه، الحاجة اللي تحبها الجزائري خير من خويا الامارات. انا نصارحك، انا وجزائري معك، هذيك الخطرة احنا ما دوكا ما على باليش انت est-ce que جزائري ولا ماشي جزائري. معليش معليش، هو صراحة درك اللي يقولوا له مش جزائري راهو راك تشرفني تقريبا. Non، اللي قلت لك باللي ما على باليش، ما فيها والو هذه، ما قلت لك انا الاماراتيين طلعوا معنا كل مرة تشوف المستوى في الحوار، يعني ثقافة الحوار déjà موجوده. هذيك الخطرة طلعت معنا اماراتيه، انا باقي غير نتفرج، يعني من مستوى الاخلاق، الخلق، كيفاش ثقافة الحوار، كيفاش ما تقاطعش في الكلام، كيفاش تاخذ وترد معاها، كيفاش طلاقه اللسان. وكل ما يطلع معنا اماراتي كاين هذا المستوى. Non، صافي انت كنت نهضر، انا كنت قطعني. نعم. كنت نهضر، انا كنت قطعني. خويا انت راك تهضر، ما راكش تتكلم. دوك على بال كلمة تهضر راهي جاية من الهضر اصلا، الهضر يعني راك في الكلام وحده والهضره وحدها. نعم صدقني. هذه معلومة من عندك سمعتها. لانك انت من اللي طلعت معانا لو كان نحاولوا ناخذوا جملة مفيدة من ما قلت، وش هي راح تكون؟ قلت لك مثلا، قلت لي الاماراتي عمره ما يوصل الجزائري. قلت لك فاش؟ قلت لي في كلش. إيه، في كلش، oui. وش هو كلش؟ ما تقدرش ت comparer انت واحد اماراتي بواحد جزائري كي تحطهم هكا قدام بعضها. OK، انت راك قلت لنا الجزائر خير من الامارات تقريبا تسمى. Non، ما قلت لكش، ما تروحليش لهذا الموضوع parce que انا ما هضرتها لكش. Donc Non، ما تحكيليش حاجة تاع الجزائر خير من الامارات. محروقات الامارات احسن منا، ما عندهمش طوابير، الظروف المعيشية تاعهم احسن، بلادهم نظيفه، ما عندهمش ازمة تاع ماء، ما عندهمش مشكل تاع تموين، ما عندهمش مشاكل. علاش؟ بصح حنا عندنا 50 مليون نسمه frère. Non، عندنا 50 مليون نسمه، الله يبارك. ما تضحكش، راني نحكي لك الامارات، ما تجيبهاليش الامارات par exemple نص تاع العاصمه، ما تقدرش ت comparer ها بالجزائر. 45 مليون ماشي 50 مليون. عندنا الله يبارك، حنا الجزائر راك تعرف واسعه، الجزائر كبيرة الله يبارك. الجزائر كبيرة كبيرة وكبيره عليك. كبيرة ben oui، كبيرة عليا تاع الصح، بلادي هذه حاجة باينه. Malgré tout انا قلت لك ياك، حكيت لك la réalité، malgré tout هي كبيرة الجزائر، مش المساحه. نجيبوها من الاخر، تقصد باللي احنا عندنا الرجال؟ عندنا رجال، عندنا، اقسم بالله غير عندنا رجال، اقسم بالله غير عندنا رجال، oui. انا حبيت تقول انت بلي ما عندناش رجال، عيب. انا لو كان نقول لك الكلمة هذه عيب. خويا لو كان يضرب تسونامي الجزائر وتختفي الجزائر من وجه الكره الارضيه، ماذا سيفتقد العالم؟ Non، يخرج العالم الجزائري، يخرج لك الجزائري مكون على العالم. أه؟ ما تقدرش، الجزائري مكون في العالم. شوف العالم complet تلقى les Algériens frère. نعاودو نولدو راسها واللي خلط. Non، مانيش رجعتك chanteur، انا رجعتك chanteur، راك فاهم؟ الجزائري شريكي، ما تخافش، ما باذن الله ما ينقهرش الجزائري partout من ال monde complet تلقى les Algériens. حنا ماشي غير تسونامي يضرب كاع. المهم شوقي، البلاد بلادنا malgré tout، اسمح لي. نديرو راينا. Non، بلاد بلادنا و malgré tout حنا كيما نقولوا malgré tout جانيتو، حنا بلادنا كيما نقولوا حنايا الحاجة اللي تصرا في بلادنا. Malgré tout جانيتو. ايه، الحاجة اللي تصرا في بلادنا، خلينا انا ذيك رميتها لك كلمه، اسمع، الحاجة اللي تصرا في بلادنا، حنا بلادنا les Algériens حنا معليش، واش كاين واش صرا normal، والله غير normal. وتهلا في روحك حبيبي. شكرا خويا. يعطيك الصحة. دبر راسك، تحب اهبط، تحب ابقى، تحب Non لا، c'est bon، انا قصرت مع خويا وانتيك خويا، وانا قلت لك انا بلي حنا des Algériens، صافي الحاجة اللي فينا معليش نفروها حنا في بعضها و normal، ما كاين والو. حنا شوكر خويا. ماشي شوكر، والله ما هي شوكر، والله ما هي شوكر. حنا partout. Non، حنا partout، انت على بالك بلي حنا partout، حنا ال monde كاع كاين فيه les Algériens، هذه حاجة ظاهره انت على بالك بها. مثلا في النازا، احنا النازا مستعمرينها. ماشي مستعمرينها، الله غالب، هذه من عند رب العالمين. وين تحوس زعما تشوفها وليك بنادم algérien. غناية تاع جلطي هذه، خلقني رب العالمين. دوكا لا لا، ماشي تاع جلطي، تاع عثمان علي. كلش. لا لا. الهضرة تاعك كامل، الهضرة تاعك كامل تفكرني بزاف. Ça fait plaisir، رحتني للزمان، ça fait plaisir، ولا غير ça fait plaisir، les chanteurs ملاح. احنا من زمان خويا، احنا من زمان partout. اه. احنا من زمان partout. لا لا، ماشي من زمان. شوكر. عندنا واحد، ما تقوليش شوكر زعما، ما ترميليش الشر هذه تاع شوكر، بالك. هذه ما عجبتك. بالك، صبر صبر، بالك فيها خير، ما على باليش فيها خير. خويا، partout واش تقصد بها مثلا كي تقول لي احنا les Algériens؟ partout العالم كاع كاين les Algériens. Parce que هاربين من المزبله المسمات الجزائر الجديده، ولا علاش راهم partout؟ ما تحكي زعما شغل مزبله، مزبلة بلاد، malgré tout مزبلة بلادنا احنا، معليش. اه، malgré tout مزبلة بلادنا. اه، بلادنا، لا. هذه راني متفق، اول جملة متفق فيها معك. انا خاطيني تبون وفلان وفلان وفلان. المهم شوقي، تهلا في راك حبيبي. شكرا خويا، براحتك، انا قلت لك تحب تهبط، تحب تبقى، انت الوحيد اللي مانيش ما نقدر نهبطك، ما نقدر ندير لك والو. لا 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 لا، تقدر تهبطني، ولا غير هبطني. والله يا خويا راني حشمه، عجزتني، انت على بالك قادر تكون اخر واحد نحكي معاه في الدنيا هذه، parce que راح نرمي روحي كي نخلص. راك راح تموت. اه، c'est bon، انت اذا قالت النظام الجزائري راهم نجحوا صراحه، راهم راح يتهناو مني. يا خويا ça fait plaisir مال تموت يا شو، تهلا في روحك. الله يخليك. الله يرحمك حبيبي. اجمعين. سبحان الله يا خويا، مع من طلعت. نشوفوا الفرق شوية. واشك خويا العزيز، ça va؟ والله غاية. والله يا خويا واش راح نقول لك، كمل برك، راك فيها بعد، راك حاكمها bien، لكن انت هو اللي تحارب الفساد، فهمت؟ شت مادام بوصبع في الجزائر ما يحاربش الفساد، لازم نتوما في الخارج تحاربوا الفساد. راك تسمع فيها؟ راني نسمع فيك خويا، كمل. ام بالك اخويا انت ذاك البوليزاريو عايش خير من الجزائر، البوليزاريو عنده الحق انه يجيب ال matériel، يدير ب 300 مليون، 100 مليون، ويدخلوا الجزائر ويدي في مثال الباتنا ولا الخنشلة كيما يحبوا.